الشخير هو صوت مزعج يحدث نتيجة ارتخاء أنسجة وعضلات الحلق والفم واللسان أثناء النوم، مما يعيق حركة الهواء أثناء التنفس مسببا صوت الشخير. وفي هذه الحلقة سوف نقدم لكم أفضل الزيوت لعلاج الشخير، بالإضافة إلى طريقة استخدامها للعلاج وبعض النصائح والاحتياطات عند استخدام هذه الزيوت في علاج الشخير. ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. نبدأ أولا بزيت الزعتر، فيعد زيت الزعتر من أفضل الزيوت الأساسية لعلاج الشخير لاحتوائه على مركبات مطهرة، وهو يقوي الجهاز التنفسي ويحسن زيت الزعتر صحة الجهاز التنفسي ويهدئ الجهاز العصبي، مما يؤدي إلى تحسين التنفس والنوم بشكل أفضل. كما يدعم الزعتر جهاز المناعة، لذلك يستخدم في تخفيف أعراض الربو والتهاب الشعب الهوائية والتهاب الحنجرة والتهاب اللوز. ثانيا زيت النعناع، ويعد زيت النعناع مزيل طبيعي للاحتقان لاحتوائه على المنثول، والذي له تأثيرات منقية تساعد على تنظيف الجيوب الأنفية وتسهل من التنفس، كما أنه يساعد في علاج الصداع وآلام العضلات، وذلك لخصائصه المضادة للالتهابات. فإذا كان شخيرك بسبب انسداد الأنف فقد يساعدك استنشاق زيت النعناع، نظرا لأن النعناع يحتوي على بعض الخصائص المنشطة يفضل مزجه مع زيت يساعد على الاسترخاء مثل زيت اللافندر، وذلك لضمان نوم جيد ليلا. ثالثا زيت الأوكاليبتوس، فتعمل المركبات الموجودة في هذا الزيت كمزيلة للاحتقان، لأنها تساعد على فتح المسالك الهوائية وتفتيت المخاط المحتجز داخل الجهاز التنفسي والجيوب الأنفية وأسفل الحلق حتى تتمكن من التنفس بسهولة أكبر. ولهذا السبب فهو من أفضل الزيوت لعلاج الشخير، كما أنه غالبا ما يستخدم لعلاج الأعراض المرتبطة بنزلات البرد والتهاب الشعب الهوائية وحتى الربو. رابعا زيت الليمون، فيعد الليمون من الحمضيات المعروفة بنكهتها اللاذعة والمنعشة، ويستخلص زيت الليمون الأساسي من قشور الليمون، ويحتوي على مركبات كيميائية لها تأثيرات مضادة للالتهابات، والتي ثبت أنها تقدم عددا من الفوائد الصحية الإيجابية، حيث يمكن أن يساعد استنشاق زيت الليمون في تهدئة احتقان الأنف عن طريق تخفيف تراكم المخاط، وكذلك إرخاء العضلات داخل الحلق، مما يساعد في علاج الشخير. وعند استخدام زيت الليمون للشخير يجب مزجه مع زيوت مهدئة مثل زيت اللافندر، وذلك لخصائصه المنشطة. كما يمتزج زيت الليمون جيدا أيضا مع زيت النعناع، مكونا خلطة زيوت لعلاج الشخير. خامسا زيت القرنفل، فزيت القرنفل له العديد من الاستخدامات الطبية، منها قدرته على تفتيت البلغم الذي ينتقل إلى مؤخرة الحلق عند الاستلقاء للنوم. سادسا زيت الشمر، فيحتوي زيت الشمر على بعض الخصائص المضادة للالتهابات، لذلك يمكن استخدامه لتقليل الالتهاب في الأنف والحلق وتحسين تدفق الهواء عبر ممرات الأنف، مما يساهم في علاج الشخير. سابعا زيت المريمية، فلطالما استخدمت زيوت المريمية لقيمتها الطبية، وغالبا ما تستخدم في علاج مشاكل الجهاز التنفسي أو الربو، لأنها تخفف المخاط وتقلل من الاحتقان، وتساعد أيضا على تحسين الدورة الدموية، كما أنها فعالة ضد التهابات الجهاز التنفسي مثل نزلات البرد. ثامنا زيت اللافندر، ويعد زيت اللافندر الزيت الأكثر استخداما لعلاج الأرق، حيث يساعد على الاسترخاء وإطلاق هرمون النوم، كما يستخدم لعلاج القلق والاكتئاب واضطراب المعدة والالتهابات الفطرية، وقد يكون قادرا على تقليل الاحتقان، وبذلك لا يساعد فقط في تقليل الشخير ولكنه أيضا يخلق إحساسا بالهدوء، مما يساعد في تحقيق نوم أكثر راحة. تاسعا زيت البردقوش، وهو زيت أساسي آخر يفتح الممرات الهوائية ويحسن التنفس ويساعد على تخفيف احتقان الجهاز التنفسي والتهاب الشعب الهوائية، كما يحتوي على خصائص طاردة للبلغم قد تساعد في تفتيت بعض المخاط الذي يعيق التنفس أثناء الليل، وهذا يجعله زيتا أساسيا رائعا لعلاج الشخير، بالإضافة إلى أنه عشب دافئ ومهدئ ويستخدم لتخفيف القلق والتوتر. وأخيرا زيت المر، فيستخلص زيت المر الأساسي من عصارة شجرة المر، ومن المعروف أن زيت المر له تأثير إيجابي على الحالة المزاجية، حيث أفاد الكثير أنه يخلق إحساسا بالارتياح بسبب التأثيرات المضادة للالتهابات والطاردة للبلغم. كما يشتهر هذا الزيت بأنه وسيلة ممتازة للتخفيف من الشخير بشكل طبيعي. أما عن كيفية استخدام الزيوت الأساسية لعلاج الشخير فنبدأ بالطريقة الأولى، وهي الاستنشاق، فيمكن استخدام مزيج من الزيوت الأساسية السابقة في معطر الجو الخاص بك، ويمكن أيضا خلط الزيوت بالماء ووضعها في بخاخ، وذلك قبل النوم بحوالي نصف ساعة للتأكد من أن الرائحة تملأ الغرفة.
مما يخلق رائحة لذيذة مضادة للشخير، والسماح للزيوت بفتح مجرى الهواء أثناء النوم. ويمكن أيضا تجربة وضع بضع قطرات من الزيت على الماء الساخن واستنشاق البخار، وذلك بوضع بضع قطرات في وعاء من الماء المغلي، ثم وضع منشفة جافة ونظيفة على الرأس، ونضع الوجه على مسافة آمنة فوق الماء، ونقوم بالتنفس بعمق واستنشاق الماء المشبع بالزيت لمدة 6 دقائق تقريبا. وبالنسبة للطريقة الثانية هي التطبيق الموضعي، وهذه الطريقة تتضمن خلط الزيت الأساسي مع زيت نباتي آخر لتخفيفه، ثم نقوم بتدليك الجلد بهذا الزيت. ويستخدم موضعيا عن طريق إضافة بضع قطرات من الزيت العطر المخفف على باطن القدمين قبل النوم لوجود نقاط أسفل النوم، وخاصة أصابع القدم الكبيرة يمكنها إرخاء عضلات الرقبة والحلق. كما يمكن وضع بضع قطرات على الصدر وحول مؤخرة الرقبة وتحت وحول الأنف. وهناك بعض الاحتياطات عند استخدام التطبيق الموضعي للزيوت في علاج الشخير. أولا، يجب دائما تخفيف الزيوت الأساسية قبل الاستخدام الموضعي بنسبة 4 إلى 6 قطرات من الزيت الأساسي لكل أونصة من زيت التخفيف، وذلك لأن الزيوت الأساسية قوية، وإذا وضعت مباشرة على الجلد يمكن أن تسبب تهيجا. وتشمل زيوت التخفيف الشائعة زيت جوز الهند وزيت الزيتون وزيت الجوجوبا وزيت اللوز، وتأكد من أن الزيت الذي تختاره طبيعي وغير معطر. ثانيا، يجب اختبار زيت التخفيف قبل استخدامه في العلاج، وذلك بوضع كمية صغيرة من الزيت على الجانب السفلي من المعصم، ونقوم بتغطية المعصم بضمادة وتركه لمدة 24 ساعة. وعند إزالة الضمادة إذا كان الجلد متهيجا نقوم بشطف المنطقة بالماء ونتوقف عن استخدام الزيت. وهناك بعض النصائح قبل استخدام الزيوت الأساسية لعلاج الشخير. أولا، إذا كنت تعاني من مشكلة مستمرة في النوم أو الشخير فاستشر الطبيب، فيمكنه مساعدتك في تحديد ما إذا كانت الزيوت الأساسية أو أي خيارات أخرى مناسبة لك. ثانيا، تأكد من أن الزيوت الأساسية التي تستخدمها تأتي من مصادر موثوقة، واقرأ دائما الملصقات الموجودة على الزيوت الأساسية واتبع التعليمات قبل الاستخدام. ثالثا، احفظ الزيوت العطرية بعيدا عن عينك ولا تتناولها عن طريق الفم أبدا حيث يمكن أن تكون سامة. رابعا، إذا كنت تتناول أدوية أو كنت تعاني من حالات مرضية موجودة سابقا فتحدث مع الطبيب قبل استخدام أي زيوت لعلاج الشخير بأي طريقة. خامسا، إذا كنت تعتقد أنك مصاب بانقطاع التنفس أثناء النوم فحدد موعدا مع الطبيب، فانقطاع النفس النومي حالة خطيرة يمكن أن تزيد من خطر الإصابة بارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب والسكري. وأخيرا، لم تختبر الكثير من الزيوت العطرية بشكل صحيح على النساء الحوامل، لذا إذا كنت حاملا من فضلك لا تجربي هذه الزيوت دون التحدث مع الطبيب. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالحلقة وترك رأيكم في التعليقات.